السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معاكم طاهر من قناة مملكة التقنية. النهاردة بإذن الله هنشرح لكم موقع من أهم المواقع المفيدة جدا لكل واحد بيستخدم الميكروفون في حياته على الإنترنت. لو أنت بتستخدم الميكروفون سواء بتعمل بث مباشر ليوتيوب، بتعمل بث مباشر فيسبوك، بتعمل مقاطع صوتية على مواقع التواصل الاجتماعي، بتعمل مكالمات فيديو أو مكالمات صوتية عن طريق ماسنجر أو سكايبي أو الكلام ده، أو عندك مؤتمرات بتعملها عن طريق زوم، فلازم الاضافه دي تكون عندك على الكروم او البرنامج ده يكون عندك على المتصفح. لازم هتحتاجه ليه؟ ببساطه لانك هتشوف معايا دلوقتي البرنامج ده بيعمل ايه. Relying on OEMs to service and maintain your organization's valuable IT resources can be costly and complicated, impacting your budget and your bottom line. But with XSI, our hybrid and third-party multi-vendor maintenance model is designed to reduce both the time and effort needed to keep IT infrastructure functioning at its best, granting In 2018, there's no reason not to have good audio quality. Good morning. I'm just calling to remind you that we have a meeting this coming Thursday at 10 a.m. in our office. Be sure to send me all the البرنامج ده زي ما شفتوا يا جماعه دلوقتي بيعزل صوت الخلفيه نهائيا وانت بتتكلم عن طريق برامج التواصل الاجتماعي، او انت بتسجل فيديو عن طريق سكايبي او انت بتسجل فيديو عن طريق كامتيزا ستوديو او ادوب بريمير او اي منصه تسجيل صوتيات. طيب ازاي نحصل على البرنامج ده او على الاضافه دي؟ هتلاقي لينك في الوصف، تضغط على اللينك ده هيدخلك على الموقع الجميل دهوت. الموقع ده هو موقع منصه كريسب، وزي ما قلنا منصه كريسب عباره عن سوفت وير او اكستنشن بتثبتها على كروم او على البي سي بتاعتك، وبتعمل عزل للصوت في الخلفيه نهائيا تلقائيا وانت شغال، مش بتعمل مونتاج بعد كده، لا ده وانت بتتكلم هي بتعمل عزل تلقائيا، متحتاجش تعمل مونتاج بعد كده عن طريق برامج المونتاج ده لو انت بتسجل صوت. ولو انت بتكلم حد عن طريق المنصات التواصل الاجتماعي زي سكايب او زوم او ماسنجر، هي بتعمل عزل برضو للصوت في الخلفية او الضوضاء تلقائيا وانت شغال. هنثبتها ازاي؟ هضغط على get crisp for free، من هنا بيفتح لي النافذة دي. هنا بيقول لي بتاخد 120 دقيقة مجانا، تمام؟ كل اسبوع ليك 120 دقيقة تستخدمهم مجانا، واعتقد ان هم كافيين جدا. هنزل يا اما الديسكتوب اب او الكروم اكستنشن. انا بستخدم معظم الحاجات عن طريق الكروم، ما بستخدمش الديسكتوب اب، فهضغط على انستول اكستنشن على الكروم. ويفضل يعني تسطب الاثنين بامانه يعني. هتفتح لي الصفحه دي، هضغط على اضافه الى كروم. من هنا زي ما انت شايف اكتر من 100,000 واحد مستخدم منها. هضغط على اضافه الى كروم، هيقول لي تثبيت اضافه، حجمها 5 ميجا وسبعة من عشرة تقريبا، بالظبط حجمها 5 ميجا وسبعة من عشرة. بيقول لي تم تثبيت الإضافة في ظرف ثواني معدودة لأن حجمها خفيف جدا. بعد ما أثبت الإضافة هعمل إيه؟ بكل بساطة فوق عندي هنا في الإضافات هضغط على الإضافات دي، هلاقي كروم كريسب ميوت باك جراوند نويز ان يور كولز، يعني اعمل ميوت لصوت الخلفية في مكالماتك عن طريق الإنترنت. هعمل هنا ساين اب أو ساين ان. أنا عندي أكونت بالفعل، تمام؟ فهو دخلني على الأكونت بتاعك. في حالتك أنت هيظهر لك الصفحه دي هتظهر لك، بس انت هتعمل ساين ان او ساين اب ويز جوجل. الموضوع سهل جدا، تضغط كده وتضغط على اكونت جوجل بتاعك، او تضيف الايميل بتاعك، مش شرط يعني تسجل عن جوجل. هيفتح لك الصفحه دي صفحتك، تمام؟ بعد كده هضغط على الاضافه في كروم عندي بالشكل ده، هلاقيها اتفعلت زي ما انت شايف كده. اول ما اجي استخدم فيسبوك ماسنجر او استخدم البث المباشر لليوتيوب او البث المباشر بتاع الفيسبوك، على طول قبل ما ابدا اتكلم اروح مفعل من هنا اون. هو على فكره تلقائيا هو بيفعلها، بس انت تتاكد منها، تمام؟ لو عايز تعمل ابجريد بتضغط هنا ابجريد للخطه بتاعتك لو انت راجل بقى بتتكلم كتير او بتسجل كتير. وهنا شايف هو الموضوع بسيط جدا، 3 دولار في الشهر. 3 دولار في الشهر وتستخدمها على 3 اجهزه، تمام؟ يعني لو انت شخص بتشتغل عن طريق الانترنت، بتتكلم كتير مع ناس ومش عايز صوت حد يظهر لك في الخلفيه، اطفالك، ضوضاء، الكلام ده، فبتستخدم الموضوع ده، بيديك وقت يعني غير محدود، يعني مش دقايق بقى، بس لمده شهر. كل شهر تدفع 3 دولار 33 سنت، تمام؟ هنا المجاني بيديك 120 دقيقه اسبوعيا.
طيب ده كان يا جماعة فيديو النهاردة، يا ريت لو عجبك تعمل لايك وشير وسبسكرايب، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.